مرحبا بكم إلى هذا الفيديو الجديد الذي سنخصصه للإجابة على تمارين ليكسيك ديال الأسبوع الخامس في الوحدة الخامسة. بالنسبة لهاد التمارين هادو كنتمنى أنكم ما تشوفوش الفيديو يعني حتى ديروا المحاولة وتجاوبوا بالمجهود ديالكم الخاص، حتى إلا أنه ما قدرتوش تجاوبوا عاد تدخلوا تشوفوا الفيديو. إذن بالنسبة للإكزرسيس نيميرو 1 عندنا جو كومبليت لي مو باغ لي بريفيكس أو لي سوفيكس كي كونفيان. إذن التمرين الأول خاص بلي بريفيكس إي لي سوفيكس. إذن لي بريفيكس و لي سوفيكس شفناهم في هاد الوحدة، وقلنا لي بريفيكس هما بعض الأحرف أو العناصر اللي كنزيدوها الكلمة في الأمام، يعني في القدام قبل الكلمة كنزيدو هاد العناصر باش نعطي واحد المعنى آخر للكلمة. و لو سيفيكس هو العكس، يعني كلمات أو حروف كيتزادو في آخر الكلام باش يبدلو المعنى ديال الكلمة. إذن لي بريفيكس إي لي سوفيكس اللي عطاونا باش نكملو بهم هما ييغ، أم، ترانس، مون. دونك عندنا 4 ديال العناصر، من بينهم جوج ديال لي بريفيكس و جوج ديال لي سوفيكس. عندنا لا بروميير فراز: aux heures de pointe on ne peut pas circuler facile. إذن كتلاحظوا بأن في هذه الجملة عطاونا العنصر غادي يجي في آخر ديال الكلمة، إذن هو غادي يكون سوفيكس. في الكلمات اللي عطاونا عندنا جوج ديال لي سوفيكس اللي هما ييغ إي مون. إذن واش نستعملو ييغ ولا مون؟ هنا عندنا لو مو هو فاسيل اللي هو في الحقيقة adjectif. الوغ l'adjectif منين كنزيدو لو سوفيكس كيولي adverb. دونك هنا l'adverb غادي يكون facilement اللي كيدل على لا مانيير، يعني لا مانيير دو circuler. Alors aux heures de pointe on ne peut pas circuler facilement. La deuxième phrase: il conduit à toute vitesse, il est prudent. إن هنا كتلاحظوا بأن برودون عطاونا العنصر غادي يجي في أول الكلمة، يعني بريفيكس، ومن بين لي بريفيكس عندنا ان وعندنا ترانس. الكلمة اللي غادي نديرو ليها البريفيكس هي برودون، كتعني حذر. دونك هنا برودون بغينا نردوها لو كونترير، دونك كنزيدو ليها البريفيكس اللي هو اي ام. دونك il conduit à toute vitesse يعني يقود بكل سرعة، il est imprudent فهو غير حذر، يعني لا يأخذ حذره. C. Cet homme travaille comme porteur d'ouvrier. في هذه الجملة كذلك عندنا préfixe لأنها جات في البداية ديال الكلمة. دونك cet homme travaille يعمل، هذا الإنسان أو الشخص يعمل ك porteur d'ouvrier، يعني بغينا نقولو ناقل ديال العمال. دونك هنا البريفيكس اللي بقى لنا هو ترانس، دونك هنا غادي نقولو ترانسبورتور يعني ناقل اللي كيهز العمال، ترانسبورتور دوفريي. دي l'agent de police règle la circulation route. سوفيكس بقى لنا واحد السوفيكس اللي هو يير، دونك غادي تكون l'agent de police règle la circulation routière، يعني رجل الشرطة ينظم حركة الطريق أو حركة السير. Exercice numéro 2: je complète chaque phrase par l'un des mots de la liste suivante. دونك عندنا لائحة فيها autoroute, véhicule, passerelle, cycliste, traversée, piéton, chaussée, pont, piste cyclable. إن عندنا مجموعة ديال الجمل فيها مجموعة ديال الكلمات اللي ناقصين. دونك حنا غادي نحاولو نكملو هاد الجمل باللي مو اللي عطاونا. إذن لي مو اللي عندنا هما اوتوغوت هو الطريق السيار، فييكول هي العربات، لي باسخيل هي الطرقات، سيكليست سائق الدراجات، ترافيرسي سي ان فيرب يعني العبور، بييتون هما الراجلين اللي كيمشيو على الرجلين، شوسي هي الطريق،
بون هي القنطرة، هنا راه في البلوريال يعني في الجمع. بيست سيكلابل هو الطريق ديال الدراجات. إذن دائما ملي كنعطيونا جمل بحال هكا خصنا نبقاو نردو البال لو جونغ اي لو نومبر دي مو، يعني الكلمات اللي راهم في البلوريال، الكلمات اللي راهم في السينغوليي، الكلمات اللي راهم في ماسكولين، الكلمات اللي راهم في الماسكولين، باش كل كلمة نحطوها في البلاصة ديالها المناسبة. بون لا بروميير فراز عندنا il est recommandé au de rouler sur une، يعني ينصح أو لا يوصى لشي حاجة بالمشي على شي حاجة. دونك هنا او راه في البلوريال، دونك هنا ضروري غتجينا شي حاجة اللي راها في البلوريال. إذن شكون اللي غادي ننصحوهم هنا؟ شكون هما الكلمات اللي عندنا في البلوريال؟ عندنا اوتوغوت طريق السيار، واش غادي ننصحو الطريق السيار؟ ما غادي تجيناش. لي فييكول فييكول يعني العربات، واش غادي ننصحو العربات؟ ما يمكنش. لي باسخيل ما يمكنش. دونك هنا عندنا سيكليست ممكن، وعندنا بيتون ممكن، يعني هاد الجوج ممكن. بون حتى هي راه في البلوريال وهي كتعني القناطر، يعني مجموعة ديال القنطرة. دونك هنا عندنا جوج كلمات اللي ممكن يجيو لنا هنا، سوا سيكليست سوا بيتون، يعني إما ننصحو سائقي الدراجات ولا الماشيين على الأرجل. إذن الكلمة اللي غادي تحسم لنا الأمر هي كلمة غولي. دونك بالنسبة لي بيتون ما كنقولوش غولي، كنقولو مارشي. دونك هنا غولي يعني كنقصدو به لي سيكليست، حيت الدراجة هي التي تسير، أما المشون على الأقدام فهم في الحقيقة يمشون، يعني مارشي ماشي غولي. دونك هنا غادي نقول il est recommandé aux cyclistes de rouler sur une. إذن علاش كتمشي الدراجة؟ كتمشي على البيست سيكلابل. دونك il est conseillé ou bien il est recommandé aux cyclistes de rouler sur une piste cyclable. B. Quand il n'y a pas de trottoir, il est conseillé ou de marcher à gauche de là. عند انعدام الرصيف ينصح لي شي حاجة اللي راه في البلوريال كذلك دو مارشي المشية à gauche de là، على يساري شي حاجة. دونك هادي باينة. دونك شكون اللي كيمشي؟ قلنا دابا هما لي بيتون. دونك غادي نقولو il est conseillé aux piétons de marcher à gauche de là، على يسار الطريق à gauche de la chaussée. Ils pourront ainsi voir les arrivées en face d'eux، يعني هكذا يمكن لهم أن يرون ديك شي حاجة اللي كتجي قدامهم. دونك شنو هما هادو اللي كيجيو قدامهم؟ هما العربات، يعني لي فييكول. غادي نقول ils pourront ainsi voir les véhicules arriver en face d'eux. C. Il n'est pas permis de à pied les. Il faut absolument passer par bien parler ou parler. هنا لا يسمح ب. دونك مادام عندنا دو يعني غادي يجينا الفيرب à l'infinitif. إذن شكون هما الأفعال اللي عندنا هنا؟ عندنا واحد الفعل اللي هو traverser. Donc il n'est pas permis de traverser à pied، يعني لا يسمح العبور على الأقدام لي زوتوغوت، يعني في الطريق السيار ما خصناش نعبرو الطريق على الأقدام في وسط الطريق. il faut absolument passer par les، يعني خصنا في طرق السيارة في لي زوتوغوت خصنا il faut absolument passer par les passerelles، يعني في الطرقات الخاصة بها، ou par les ponts أو لا على القناطر. إذن في لي زوتوغوت كيكون عندنا واحد الطريق ولا واحد الممر خاص كيكون كيدوز فوق الطريق، من هنا خصنا نقطعو. Je consolide mes acquis. Je complète les phrases suivantes avec les mots formés à partir du mot entre parenthèses. إذن في هاد التمرين عندنا كلمات نزيدو ليهم دي سيفيكس باش نستعملوهم في جملة، باش نستعملوهم بشكل صحيح في هاد الجمل. Donc عندنا la première phrase: Ce pont est interdit à la.
le mot circuler دي cyclomoteur. Donc circuler هنا غادي نزيدو ليها suffixe باش تولي circulation. Donc ce pont est interdit à la circulation des cyclomoteurs. يعني على هذه القنطرة يمنع سير الدراجات النارية. B. Au lieu d'accélérer, ce motard préfère le ou bien la prudence. Alors غادي نقولو au lieu d'accélérer, ce motard préfère la prudence. يعني عوض التسارع ولا السرعة، يعني عوض ما يزيد في السرعة سو موتار، لو موتار كنقولو السائق ديال الموتور بريفير لا برودونس، يعني يفضل الحذر، يعني كيفضل انه يمشي بسرعة بطيئة. سي ce parking est réservé uniquement aux habitants du quartier. Donc هنا uniquement غادي نزيدو ليها البريفيكس مون باش تولي uniquement. Donc ce parking est réservé، يعني هذا الموقف خاص فقط بالنسبة لسكان الحي. D. L'auto-école que je cherche est derrière cette résidée. Donc le mot résider غادي نزيدو ليها البريفيكس ans باش تولي résidence هي إقامة. Donc l'auto-école que je cherche est derrière cette résidence، يعني أن مدرسة التعليم اللي كنقلب عليها que je cherche est derrière cette résidence، خلف هذه الإقامة. L'exercice suivant, je complète les phrases suivantes en utilisant un lexique relatif au code de la route. يعني نستعملوا كلمات أو معجم الخاص بقانون السير. À pied ou à. Pour notre eau, nous devons toujours nous assurer que nous sommes vus par les autres. إذن سواء كنا على الأقدام à pied يعني على الأقدام ou à vélo يعني على الدراجة، سواء كنا على الأقدام أو على الدراجة pour notre sécurité من أجل سلامتنا. Nous devons toujours nous assurer que nous sommes vus par les autres usagers de la route، يعني خصنا نطمئنوا بأن مستعملي الطريق الآخرين كيشوفونا. Tout le monde doit respecter. إذن شنو خص الناس يحترموا؟ جميع الناس خصهم يحترموا لو كود دو لا روت، يعني قانون السير. بيتون سواء كان راجلين، سيكليست أو لا سائق الدراجات، موتوسيكليست يعني سائق الدراجة النارية، أو أوتوموبيليست يعني كل شيء هؤلاء خصهم يحترموا لو كود دو لا روت. سي quand je veux traverser je dois attendre que le، يعني منين خصني نعبر ولا نقطع الطريق je dois attendre que le feu soit vert، خصني نستنى حتى يولي الضوء ديال إشارة المرور أخضر. s'il n'y a pas de feu rouge يعني إلا ما كانش هناك الضوء الأحمر. je regarde d'abord خصني نشوف أولا à gauche et à droite يعني نشوف على اليمين وعلى اليسار. et je reste tout le temps attentif يعني تلت هاد الفترة اللي نبقى نشوف على اليمين وعلى اليسار خصني نبقى حذر. إلا كان المتحدث بنت خص تقول attentive VE. إذن كانوا هادو هما لي زيكزارسيس ديالنا. كنظن بأن هادشي كلشي شفناه في هاد الوحدة، يعني ما جبناش شي حاجة خارج الدرس. نتمنى تكونوا فهمتوا واستوعبتوا هاد الشيء. حظ موفق وإلى فيديو آخر.